مني حاج سمير صبري طرد الماتش. بس اللي مني مش فاهمني ومش راح مني. الكلام ده مش بكفي غصب عني يا ناس ظروف عالمرار ما بقتش قادر. اسمي ايه ما بقتش فاكر وما بالي الحمل مني. طب اللي مني ما شالش عني واللي قلت عليه اخويا عشان خاطري اللي باصله قوامي يا اخويا واللي كنت بحبه خالص قلبه ما فيهوش ود خالص. شفت منكو حاجات ضحير عيب عليك وانا مش صغير يا عيني. مش كل بنحكي ولا كل بنقال وكل واحد يا عيني في الدنيا ليه موال. ولا كل اللي من يلمع ذهب ولا كل اللي من يبرق ناس ولا كل اللي من ركب فرس خلاص بقى خيال. اوعى غلبان تروح لجبان وتشكيله. اوعى كلام الناس يقلبك وتعمل بيه. اسمع كلام الناس من هنا ومن هنا والمين. الاشيطان توهك لو عملتوا بيه. اصل اللي بيأذي الناس اصل اللي بيأذي الناس حكي له ناس تزيد يا عيني يا عيني ابو باشا عبد الرحمن الرئيس صدقته اللي زعلوا عسافه كده يا جماعه والنبي العظمه لله عسافه كل اللي حصل الصبح عليها عايز